بسم الله الرحمن الرحيم والنجم إذا هوى ما ضل صاحبكم وما غوى وما علمه شديد القوى ذو مرة فاستوى وهو بالأفق الأعلى ثم دنا فتدلى فكان قاب قوسين أو أدنى فأوحى إلى عبده ما أوحى ما كذب الفؤاد ما رأى ما كذب الفؤاد ما رأى أفتمارونه على ما يرى ولقد رآه نزلة أخرى عند سدرة عندها جنة المأوى إذ يغشى السدرة ما يغشى ما زاغ البصر وما طغى لقد رأى من آيات ربه الكبرى
أفرأيتم اللات والعزى ومناة الثالثة الأخرى ألكم الذكر وله الأنثى تلك إذا قسمة ضيزى إن هي إلا إن يتبعون إلا الظن وما تهوى الأنفس ولقد جاءهم من ربهم الهدى ولقد جاءهم من ربهم الهدى أم للإنسان ما تمنى فلله الآخرة والأولى ولقد
ولقد جاءهم من ربهم الهدى أم للإنسان ما تمنى فلله الآخرة أأنتم أشد خلقا أم السماء بنيها رفع سمكها فسويها وأغطش ليلها يوم يتذكر الإنسان ما سعى وبرزت الجحيم لمن يرى فأما من طغى فإن الجحيم
يسألونك عن الساعة أيان مرسيها فيما أنت من ذكرها إلى ربك منتهيها إنما أنت منذر من يخشاها فيما لم يلبثوا إلا عشية أو ضحيها صدق الله.